السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ اتمنى رب تكونوا بخير وبصحة وبسعادة وبسلام. النهارده فيديو جديد وحلقة جديدة، وهنتكلم عن تصريح مدرب نادي الوداد الرياضي المغربي بعد التعادل او بعد هزيمته من النادي الاهلي بنتيجة 2-1. الوداد الرياضي خسر على ملعب النادي الاهلي 2-1، يعني يعتبر المباراة خلصت 2-2، لان احنا عارفين في حالة التعادل الجون بره الهدف بره الملعب بيتحسبوا جونين. يعني لو النادي الاهلي اتعادل هناك في الاهداف او الحسبه اتعادلت هيحسب جون الترجي هنا الوداد المغربي هنا بهدفين. عشان كده صرح مدرب نادي الوداد المغربي بعد مباراه النادي الاهلي والوداد في ذهاب دوري ابطال افريقيا، قال ان احنا قدرنا ان احنا نخرج من القاهره بنتيجه جيده جدا. خسرنا 2-1، لكن هو هزيمه بطعم التعادل، هزيمه مريحه جدا هتخلينا نعرف نرتب امورنا في كازابلانكا ونعرف نلعب قدام النادي الاهلي. كده الاهلي محتاج ان هو لازم يكسب المباراه القادمه، يا اما يتعادل، مفيش مفر عنها، لازم يكسب او يتعادل. اي مكسب واي تعادل يخلي النادي الاهلي هو اللي يتاهل على طول بدون اي مبرر. والحاله الوحيده اللي تاهله في الخساره لو خسر 3-2 او 4-3، اي حاجه فوق الثلاث اهداف. ده الحاجه الوحيده اللي تصعد النادي الاهلي. عشان كده صرح مدرب نادي الوداد وقال ان احنا خسرنا بنتيجه جيده جدا، وانا مش زعلان ان احنا خسرانين 2-1، بالعكس دي نتيجه ايجابيه جدا. وقال ان هو كده وصل لنص المشوار، وقال ان هو هزيمته 2-1 هنا يعتبر نجاح. تصريحه كان فيه نوع كبير جدا من التهديد للنادي الاهلي ان هو هيرد عليه كرويا في الملعب لما يرجع كازابلانكا. على العموم المباراه هتكون يوم 11 الجاي ان شاء الله، 11/6 الساعه 9 على ملعب كازابلانكا، هتذاع على بي ان سبورت. ففور هي الناقله للمباراه. يا رب تكون الحلقه عجبتكم، واللي بنزلها مني عجبكم. ما تنساش اللايك والاشتراك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. لو انت مهتم باخبار الكوره، وما تنساش الشير عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد ممكن. نتقابل في فيديو جديد.